ده الادرس بتاع الويب سايت بتاعي، هتلاقوا فيه المحاضره دي محاضرات ثانيه وفيديوهات من وقت للتاني ام ادينج مور. يعني الاسبوع اللي فات انا حاجتين حطيت التكنيك والميتنج، وحطيت امبارح التكنيك عادي خالص. فبليز just write it down keep an eye. في حاجات فيديوز وفي حاجات ليكتشرز وفي حاجات هاند اوت، يعني PDF فايل بتاعها. الله يخليكي اقل خبطه بتهز الدنيا. ابلغ الجناح العسكري عندنا. انا عندي حاجتين هقولها. الاوبتيك ديسك اهميته ايه ازاي تسسبكت ان العيان جلوكوما، والحاجه الثانيه ان مش كل كابينج يساوي جلوكوما. احنا عارفين التعريف بتاع الجلوكوما ان هو اوبتيك نيوروباثي، في ضغط العين ممكن يبقى عالي او لا، او في كاركترستيك هيت تشينجز. لو جينا نشوف الاوكلر هايبرتنشن تريتمنت ستادي، كانوا هم جابوا عيانين عندهم اوكلر هايبرتنشن وابتدوا يتابعوهم على 7-8 سنين، وابتدى يشوف قسمهم نص اداله علاج ونص ما ادالوش علاج عشان يشوف تاثير العلاج هل بيمنع ظهور الجلوكوما ولا لا. وكان تشخيصنا للجلوكوما بيعتمد على حاجتين، الاوبتيك ديسك والفيل. كان العيان بيتعمل له تصوير كل سنه، وكان بيتعمل له فيل كل 6 شهور، و they were searching for sign of appearance of glaucoma. هو ده السلايد اللي يهمني. نلاحظ ان الناس شخصت الاوبتيك ديسك ان العيان جلوكوماتس في 55% من الناس. الفيلد كان موجود في 35%. 10% ظهر لهم الاثنين سوا، يعني ظهر الديسك والفيلد. معنى كده ان انا مهم عندي نسبه كبيره قوي، يعني ممكن توصل ل 65% من الاستادي دي شخصوا الجلوكوما في الاول بالديسك. ف we need to keep an eye على الديسك على طول. دي اهميه ان انا حبيت اختار الموضوع ده اتكلم عليه. اولا لازم نتعرف الارياز اوف ذا ديسك بتاعتي علشان اقيم انا بتعامل مع ايه، علشان احدد حدود الديسك سواء الاكسترنال اللي هو البوردر الخارجي او الكابينج. انا بعتمد على حاجات. لو اعتمدت على الكلر تشينج الحاجه الثانيه الديسك موجود جوه الفارابيلاري واحده بس. طبعا ولو بصيت على البلاد فيسلز لو لقينا تشينج ان ذا ريفلكشن او disappearance اوف ذا فيسلز، يعني هنا الكلر ده غير ده يبقى موست بروبلي ادي حدودي، والكلر هنا غير جوه موست بروبلي ادي حدودي. بس مش ده الفيصل النهائي، لكن ابتديت احدد اماكن بتاعتي. change of a reflection of a blood vessel. احنا عارفين ان في blood column وده reflection of light. هنا الريفلكشن اتغير. blood column والريفلكشن اتغير. في اللوكيشن اللي الريفلكشن اتغير يبقى البلاد فيسل يا اما عالي يا اما وطي. ففي الحالتين ببقى عارف ان هنا حصل حاجه، يا اما الاوتر بوردر او الانر بوردر اوف ذا نيورال ريم. اول بلاد فيسل يختفي خالص البارابيلاري اتروفي. هنتكلم بعد شويه ان انا عندي زون اوف هايبر بيجمنتيشن وزون اوف هايبو بيجمنتيشن، دول بيحاوطوا النيورال ريم. فالنيورال ريم جواه، يعني لو انا بصيت هنا الجزء ده ابيض والجزء ده داركر، يبقى ده الاوتر ليميت اوف ذا ديسك. يبقى الديسك مش واصل لهنا، ده بارابيلاري اتروفي. الناحيه الثانيه ادي الاوتر ليميت اوف ذا ديسك. الفاتح ده دخلت في البارابيلاري. should we depend على cup disc ratio؟ في ناس بتعتمد على كده وفي ناس drop it all together. مشكلة الكاب ديسك ريشيو ان لو عندي large disc بيبقى عندي large cup، لو عندي small disc بيبقى عندي small cup. وابتدينا نستبدلها بريم ديسك ريشيو، ان انا بشوف العلاقة ما بين النيورال ريم والديسك سايز از هول. يعني لو ده واحد صحيح يبقى ده نص، يبقى الجزء ده مثلا 0.3 والجزء ده 0.2. الكلام ده هبتدي اشوف في السيجمنتس المختلفه او في المريديا المختلفه.
سجل. يعني مثلا هنا هقدر اقول ان النيورال ريم في الحته دي 0.15. انا ممكن امشي all around واشوف في كل حته من دول النيورال ريم قد ايه، وكان write it down for follow up of a patient. This is the application اللي انا كنت بقوله. ادي حدود الديسك. يبقى في المكان ده ادي نيورال ريم، في المكان ده ادي نيورال ريم، وفي المكان ده ادي نيورال ريم. We need to measure the disk size على سليت لامب. لو حطيت ضوء وخليته تكستند من الابر للور بوردر اوف ذا ديسك ووسعته بحيث بقى الوقت بتاعه تلت الديسك اريا، واقيس المسافه دي واضربها في كوركتنج فاكتور ديبندنج على الكوركتنج لينز اللي انا بستعملها، هقدر اوصل للديسك سايز اللي انا بقى قدامي. ايه الساينز اللي تخليني وانا ببص على العيان ان انا اقول ده فيري سسبيشس انه جلوكوماتس، وابتدي اتشيك البريشر، واذا ما كانش عالي ادور له على ديورنال فاريشن وابعته يعمل فيد. فيري هاي سسبيشس لو لقيت حاجه من ثلاثه. اول حاجه فوكال نوتش. لو بصيت على النيورال تيشو الصوره دي هي نفسها الابيض مسود بتاع الثانيه، انا بس عكسها عشان نشوف احسن. النيورال تيشو همشي عليه اول اراوند. لو لقيت حته في النيورال ريم متاكله على الاقل 0.1 والسيركمفرنس بتاعها 1 اور او 2 اورز او 3، في ناس تقول اب تو 4 اورز. لو لقيت في ديفكت بالمنظر ده نوتش. يبقى اتليست 0.1 متاكل من نيورال تيشو والسيركمفرنس ما يزيدش عن 4 اورز. لو اوسع من كده ده مش نوتش. فلو لقيت نوتش very very suspicious ان انا بتعامل مع الجلوكوماتس بيشنت. او لو لقيت حته بقى فيها كومبليت اتروفي مفيش نيورال ريم خالص، او في الفولو اب بتاع البيشنت بتاعي لقيت النيورال ريم بيقل. لو انا برسم وبكتب اريز او بصور ولقيت النيورال تيشو بيقل. دول ثلاثه ساينز very very high suspicious ان اللي قدامي ده جلوكوماتس. Other indications, strong indications, shape of the neural rim. النيورال تيشو أدخل ما يكون inferior، وبعد كده السوبيريور، وبعد كده النازل، وبعد كده التمبرال، ودي اتجمعت في كلمة is not, isn't true. أدخل ما يكون inferior وأقل ما يكون في التمبرال. لو لقيت الديسك بتاعي يتبع الازنت رول most probably انا بتعامل مع normal disk. لكن مثلا هنا لقيت النيورال تيشو all around موجود equal وازنت رول is not followed. But this is a very suspicious disk. مش 100% sure، لكن هنا بتبقى مطمن وهنا بتبقى قلقان ان في something abnormal. Isn't rule هنا is followed. أدخل ما يكون then this and then and that. لكن هنا equal. الحاجة الثانية لو عندي التو سايدز ليهم نفس الديسك اريا، لو لقيت في ديفرنس في النيورال تيشو بين ناحية والثانية أكثر من 0.2 this is very suspicious. وجود ديسك hemorrhage is another sign. It's a temporary. وقت الفولو اب بتاعنا ممكن تظهر في couple of weeks وتختفي. احتمال حدوثها في الجلوكوما من 4 ل 7%، لكن ستيل ممكن تحصل في حاجات ثانيه other than glaucoma. البارابابيلاري اتروفي قلنا ان انا عندي تو زونز، زون اوف هايبربيجمنتيشن بسميها الفا زون، وزون اوف هايبوبيجمنتيشن اللي هي بيتا زون. نورمالي موجودين زي الناس المايوبس، بس الفرق في الديستريبيوشن. نورمالي زي المايوبس تبقى شايف في التمبرال اريا اكتر مكان يبان لك فيه بارابابيلاري اتروفي، يجي بعد كده اب اند داون، واللاست انه يظهر اللي هو في النيزل. ده النورمال ديستريبيوشن.
في حالات الجلوكوما افرض واحد عنده نوتش في الحته دي، هتلاقي مناظر ليها على طول حته عريضه من البارابابيلاري اتروفي، يعني هو لوكيتد جاست اهيد او اوبوزيت الحته اللي فيها النيورال دامج. فهنا الديستريبيوشن العادي بيطمني، لكن لو لقيت الديستريبيوشن ملخبط حسب الابليكيتد نيورال تيشو ده بيخليني ابقى شاكك جدا ان العيان ده جلوكوما. التفسير ده ايه؟ ان الجلوكوما بنقول ان هي اسكيميا، فزي ما حصل اسكيميا وحصل دامج في النيورال تيشو هنا البارابابيلاري اتروفي المناظر دي بيظهر. الحاجه الاخيره اللي دايما نبص عليها ان انا ابص على النيرف فايبر لاير. لو انا حطيت الريد فري لايت واشوف الستريشنز اوف ذا نيرف فايبر لاير. هنا ده صوره ادفانسد كابينج وده نيورال ريم كويس، لكن هبص بقى على الريتنا نفسها هنا. هتلاقي يمكن على السكرينز اللي ورا هتبقى اوضح شويه ان ده في ستريشنز، لكن هنا مش موجوده. الفيسلز هنا مور ابارنت، الفيسلز هنا مش واضحه قوي، يعني النيورال تيشو نفسه ابتدى النيرف فايبر لاير ابتدت تبقى اتروفيك. But one of the signs that you have to keep in mind اللي هي will rise your suspicious ان احنا معانا جلوكوما. Still we get a a long list of things ممكن تعمل neural rim neural tissue atrophy. فهو يعني ما عنديش حاجه 100% بقول دي كذا، لكن بيبقى عندي فاكتورز كتيره لما ابتدي تتجمع معايا السسبشس بتاعي بيعلى، وابتدي اقول لا انا عايز اشوف بقى البريشر، انا عايز اعمل ديورنال فاريشن، انا عايز اعمل فيلد، انا keep an eye on this patient. لو انا هبص هنا هنبص على الستريشنز. السيكتور ده الستريشنز مش موجوده فيه. برايمري وسكندري وسيكوندري وجلوكوماتس، والجلوكوماتس يساوي كابينج والستوب. جوه ذهننا اي كابينج يساوي جلوكوما. اكشولي ممكن نقابل كابينج وهوش جلوكوماتس. شكل جلوكوما بس مش جلوكوما. زي congenital anomalies of the disc. لو جزء من النيورال تيشو ما اتكونش يبقى عندي حته فيها شكل الكاب وما هوش كاب. This is the case of optic pit، وهنلاقي ان في عندي هنا جزء شكله كاب والنيورال تيشو هنا قليل، وانا لو شفته وما فكرتش ان في حاجه ثانيه غير الجلوكوما على طول هشخص جلوكوما. large pit وده الجزء اللي فيه نيورال تيشو، هنا remnant of the neural tissue. انا دخلت على النت وقعدت ادور على صور كتير عشان احطها، عشان بس تبقى الصوره واضحه في ذهننا ان انت ممكن تشوف كابينج وما هوش جلوكوماتس. تلت الديسك برضه ممكن يكون فيه اتروفي ويبان لك ان فيه شكله شكل الكابينج. والاصعب كمان ان تلت الديسك بيبقى معاه فيه ديفكتس. glaucoma of the disc. الكونجنتال انوماليز عادة بتبتدي مع الأطفال، لكن لو في changes موجودة it's stable most of the cases, it does not progress. الكونديشن الثانية hereditary optic atrophy، برضه ابتديت ادور على صور منظر لو شفت هتقول ان انا عندي كابينج وعندي parapapillary atrophy. كونديشن بتبتدي في السن الصغير، عندي
افكشن في السنترال فيجن، في الفيجوال اكيوتي ده مش ماشي مع البرايمري جلوكوما، السن الصغير مش ماشي مع البرايمري جلوكوما. الفيلد افكت سنترال، عادة الجلوكوما الفيلد افكتس بتبتدي بريفرال، ممكن يبقى بروجريسيف. اجين كل ده شكله كابينج وبارابابيلاري اتروفي. الانست من 15 ل 35 سنه، ممكن تقول ان انا عندي ديفلوبمنتال جلوكوما، بس السنترال فيجن افكتد، هو ده اللي يخلينا مش مستريحين. ممكن يحصل نتيجه حاجات مختلفه ثانيه غير الكونجنتال. لو جالي سم انسلت للنيورال ريم، vascular incident او inflammatory او traumatic او compression. عشان نفهم الفاسكولار خلينا ناخد البلاد سبلاي. احنا مقسمين الديسك بنقول superficial part و pre-laminar ولaminar، pre-laminar ولaminar والpost laminar. الموست superficial ده بياخد من retinal arterioles، البري-laminar بياخد من الكورايتس، اللامينر والبوست بياخد من الشورت posterior ciliary arteries. ده النورمال. لكن في عندي نسبة من الناس عندهم الاكزيال بارت اوف ذا بوست لامينر بياخد من السنترال ريتينال ارتري. لو واحد جاله anterior ischemic optic neuropathy ممكن يبقى نون ارتريتيك تايب هيبقى فيه بالور، او ارتريتيك تايب هيبقى فيه كمان كابينج مع البالور. يبقى لو انا قابلت عيان عنده كابينج زياده وفكرت انه جلوكوما، بص على النيورال تيشو، لو في بالور شوف في التشخيص بتاعك، لان هو البالور بيقول لي ان في نيورال دامج مش جاست جلوكوما. الحاجة الثانية إن أنا عندي abrupt onset of visual loss. يبقى عندي في signs البالور والabrupt onset of central vision affection، دول هيخلوني أفكر أو أشك في موضوع الجلوكوما. دي حالة وقت الأكيوت أتاك، وبعد كده أما بان إن في كابينج بس في بالور of the neural tissue. posterior ischemic optic neuropathy، لو جاي واحد دخل في شوك او مثلا دخل في prolonged hypotension وقت الانستيزيا او prolonged bleeding وبقى البلاد بريشر واطي، يبقى السيركيليشن مش ماشي كويس، ممكن يبقى عندي affection of the neural tissue ويبان لي كابينج. اوقات بتبان مع انيميا، عيان سنه صغير وباين عنده كابينج وانت بتشخص بالكوما بس هو انيميا. فconsider circulation as a factor of cupping. فرق الهيستوري when the condition acute, it's not progressive. demyelinating disease ممكن تعمل لي احيانا excavation ويبان لي cupping. trauma is another factor، بس المين distractor بالنسبة لي إن في بالور في النيورال تيشو. لو واحد عنده central retinal artery occlusion بتشوف إن الكابينج بيزيد، علشان قلت في نسبة من الناس يبقى عندهم abnormal supply من الcentral retinal artery للposterior part of the optic nerve. Again, it's sudden في central visual affection. إن الإكزيال بارت للبوست لاميلر بياخد أحيانا عند بعض الناس من السنترال ريتينال. Compression lesions whatever it is في البيتيوتري أو another things are nearby ممكن تديني cupping شكله شكل الجلوكوما. الهول مارك بالنسبة لي إن الكابينج معاه pallor of the neural tissue.
يبقى ايه الحاجات اللي تخليني لو انا بقابل عيان ابقى مش مستريح وانا بشخص جلوكوما وبفكر في حاجه ثانيه؟ لو سن العيان صغير تحت ال 50 في ديفلوبمنتال جلوكوما في ال 35 وفي ال 30 وفي ال 20 بس مش كتير. الحاجه الثانيه لو في افكشن في السنترال فيجن. الحاجه الثالثه لو في بالور of the neural rim. بالور تساوي نيورولوجي، اكسكافيشن تساوي جلوكوما. بالور واكسكافيشن فكر في نيورو. البارابابيلاري اتروفي بيبان لنا مع الجلوكوما، لكن لو نان جلوكوماتس كابينج البارابابيلاري اتروفي ما بيبقاش باين، فدي انذر ساين تخليك تبقى مش مستريح في تشخيص الجلوكوما. affection of the central vision، central scotoma او decreased visual acuity، ده بيفكرني ان انا افكر ان انا نان جلوكوماتس. acute onset of the condition زي في الارثرايتس، في الدي اس، في الهيموريج والشوك. لو في changes respecting the vertical line, this is neurology. young age. البرايمري جلوكوما ده كان bilateral، لكن لو انت دايما عندك عيان عنده unilateral he will get suspicious. والcolor vision affection ده central vision may be affected، the color vision بيبقى affected more في non-glaucomatous shapes. اوكي انا كده ما عدتش الوقت بتاعي، لكن المين ثينج اللي انا sum up keep an eye on the disc، لان انت هتطلع عيانين عندهم جلوكوما. الأذر ثينج مش كل كابينج يساوي جلوكوما. اوكي